رسلام DZ youtubeur. هنا رانا في سيد جلالي عند المسجد بن جبل عفسه هكاك. والله باش chaque fois وصليت فيها واحد deux fois ولا trois fois وما نعقلش. كانت واحد كان داير les promotions هنا شفتها في فيسبوك، ديت عليه les briques كيقولوا لهم رب العالي. des fois عماك تتلف لك. المهم كي نتفكر نقول لكم راني نجبن وديت عليه. وكاين واحد supérette شوية قدام عندك 400 وين نزلت بالترام. دوك كنا تشوفوا في la vidéo راه قريب المغرب، الله غالب ما نبقاش ندخل بها بالشاصيات كما نهار. ديت des briques حارين وهذاك تاع بريك جداتي كيسموه الرب العالي اللي ناكلو في رمضان amiral. بوراك بوراك مالا ديت بوراك، ديت زوج normal وواحد حار parce que انا نبغي الحار. وكان واحد supérette قدام عند الوئام كان داير promotion تاع les champignons ب شحال يا ربي خلصتهم 13000 تاع الزاج، هاد ال marque ما inconnue راك فاهم. وعند هذا هنايا داير واحد مشي تاع الزاج دايرها 12000. المهم تربح ديك 1000 فرانك 2000 منا 1000 فرانك منا راك فاهم، toujours رابح. هذه جيت un petit tour شفت هنا سيد جلالي، هنا كاين سوبر ما شاء الله يخدموا علامة، راهم يديروا des promotions يخدموا غير بالانترنت. انا شفتهم في les pages تاعهم تاع فيسبوك ما شاء الله. شادينا تاني دينة ال thon naturel بلا زيت لا زيت لا لا, لا يحزنون. هذاك ريكامار ريكامار. شدي تاني La Vache qui rit اللي تضحك، البقرة اللي تضحك، بغيت نقول لك البقرة المضحكة. الله اكبر الحق الله اكبر. او المغرب معليش انا نصلي فيه ما نقدش ندخل بالمسجد malgré que راني وادي صليت العصر وكلش، ما نقدش ندخل المسجد بالصوالح كيما هكاك. بولسيف شريت thon sans l'huile لا زيت لا يحزنون، normalement naturel مانيش عارف à savoir هادو سقوابس هادو لا naturel ولا faux. وديت قلت لكم La Vache qui rit كانت دايرين هادي 7000 دايرها 15000. supérette اللي عند في عند الوئام هذيك سوبر ماركت ولا عفسه هكا بزاف. هادي ورانا مولين دوك نعاود نقضى بالترام غير منا نطلع منا على جوهره، على جوهره نركبو منا مع سيد جلالي محطة سيد جلالي حتى المنزلي. واحد البرد النو البرد ما شاء الله. ويوا ها هو شونزيليزي تاعنا bah oui bah chez nous il fait froid. هادي هي شونزيليزي تاعنا صاي شفتوها خوتي يا درا شابه ما شاء الله. شوف حنا تانيك عندنا كيسموه الله اكبر. هادي هي شونزيليزي تاعنا حنايا، ها هما تاع les marques زاغا زاغا بالقفطان. نقطع نوريكم شوية. Voilà les Champs-Élysées, Paris, oui, là-bas chez nous. Comment vas-tu mon ami? Ah non. هذه هي جوهرة. عندي frangin تاعي مراد مسكين سكن غير هنايا، علا بالشفاء يشافيه ويعافيه، الله يشافيه ويعافيه. وكاينه station تاع ترام شوية قدام واش معانا منا كاع حوانيت هادو تاع القش. كاين واحد ستاد هنايا سيد جلالي حيه علي. اما انا نديرو نحكي لكم على هذه سيد جلالي في les années 2000. ما كان كاين والو منه والو. حتى راني طالع حتى ال rond-point تاع بن حموده. هنا الدجاج درت لكم فيديو منها خطره ولا jamais. هادوك bâtiments Sonelec اللي en face ليكم. ايوا هذه هي القهوة، حلت قهوة اللي هي هذه. ندخلوا للدار نصلوا المغرب وندخلوا ندو معانا المصحف، ندخلوا نقرا شوية قران. انا شوف واحد ما شاء، شوف واحد اللذة وواحد ما نقدرش نفهمها لكم. بين المغرب كي تصلي المغرب، انا الغالب رحت زعما وربي شاهد، ما كنت نقضي في صوالحي باش نعاود نولي. بين المغرب والعشاء هذيك الساعة هذيك، parce que راهي اذن دروك شعرها الساعة 8 ورجعت شوف شعرها الساعة 7:10، 8:17 دقيقة راهي اذن العشاء. هذيك ساعة، ساعة و10 دقائق تقرا قران، تعرف تريح ديك الساعة، تزيد تكملها تصلي الشفع والوتر، تدخل للدار تتعشى. ما شاء الله والله لا نعمه، غير اللي ما يعرف لهاش والله ما شاء الله. ايوا هذه هي. دوك الترام هذا راه مهود، دوك راني قارع عندي ما نقارع. سيمينات هاد الايامات معليش انا نقلت فيكم شوية ب les vidéos، حوسوا معانا شوية. قال لك سي جيلالي سي جيلالي، chaque fois يقولوا لي سي جيلالي. déjà في ال dernier commentaire وحده قالت لي سي جيلالي الوئام، كي نكون بلاصة هكا نفكركم سي جيلالي. او هذا يبيع المواعين منا تانيك. سي جيلالي ولات مدينة، سي جيلالي جديدة، مدينة جديدة. Circulation نقارعو الترام ليها. انا وصلنا لل station سي جيلالي. منا كاع يبيعو المواعين، يبيعو الناس كاع تخدم على روحها هنا، commerce تخدم. سي جيلالي تخدم ال commerce تخدم خويا هنا. وهذه هي، j'espère que la vidéo كنت زفتها دروك نزيدها لكم بلا 4G هكا باش ما تطولش. كاينه واحد فيديو كديرها live في الفيسبوك، هذوك les vidéos des fois اللي تشوفوني نهضر وكلش برك تحسبوني مهبول نهضر وحدي ولا، هذوك c'est des vidéos live في la page تاع فيسبوك سيدي بلعباس live 22. نريحو هنا. نريحو هنا السيد هنا راه عالم. هيا السلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو واحد أخرى إن شاء الله. هيا السلام عليكم.